عسلامة ومرحبا بكم. كالعادة ما تنساوش باش تعملوا j'aime الفيديو، abonner في ال chaîne زاد باش تشارك الفيديو مع اصحابكم باش تقعد تحسن. ان شاء الله عجبتكم الأغنية، الناس الكل تعرفها، المرشة التونسية، فماش حد ما يعرفهاش، معروفة برشا. كما قلت لكم في العنوان، اليوم السي التونسي فيه برشا ايقاعات تونسية، فيه برشا اصوات، حاولت نعدل le maximum فيه. déjà اصوات هذه اللي سمعتوها تو في المرشة خادمهم وحدهم، معناها مزينهم بالقلوب وكل شيء. ان شاء الله يعجبكم السيت وان شاء الله عيدكم مبروك. ما تنساوش باش تشبوني برشا كومنتات، نحب برشا j'aime في الفيديو، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. وان شاء الله ممكن هذا site صغير شوية تونسي، اما عندي site كبير تونسي باش نحطه في الايام الجاية، ممكن ثاني عيد، ثالث عيد، باش نفجر بيه الدنيا ان شاء الله، باش يكون احسن site تونسي هبط. ما تنساوش باش تعملوا j'aime الفيديو، كما العادة قلت لكم نحب برشا كومنتات. ان شاء الله عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير.